هسه صار اجتماع مجلس النواب ونجاح الاجتماع وتحالف إدارة الدولة. الله أكبر. تدرون شلون صارت يا شباب؟ تدرون شلون صارت؟ هاي صارت منين صارت؟ هاي صارت ببركة الإمام الحسين، هاي بركة زيارة الأربعين، هاي طانا الحسين، هاي ايدي بيدي طانا. قال شو وقفتوا لي؟ والله لا اوقف لكم انا. هذا نجاح كبير، هذا خير، هذا تدخل يد الغيب، هذا مو ذكاء وشطارة. 50 شغلة الشطارة ما تسويها، هذه يد الغيب تدخلت. شعب نزل لرسول الله وحفيد رسول الله، رسول الله قال له والله أنا لأنعمنكم عينا، أحل مشاكلكم إن شاء الله وأنصركم.